اليوم اكبر حبة قطايف في الجبنة. اول شي رح نبلش بالعجينة. 2.5 كاس مي، وكاستين طحين، وثلث كباية سميد، 3 معالق كبار سكر، نص معلقة خميرة كبيرة، ومعلقة كبيرة baking powder، ورشة ملح صغيرة. بسم الله بنخلطهم، نتركهم يرتاحوا شي ربع ساعة. وهلا بنجيب قالب عكيوة تشيكية من عند عمك ابو صدام من التبانة، وبنقطعه وبننزله بالجوط وبنحليه، وبننقعه بالمي وبنتركه ليحلى شغلة 4 5 6 7 8 ايام. وهلا لبين ما تحلى الجبنة نحن حنجهز القطر. كباية مي وكبايتين من المشتركين اللي عندي، شوي صغيرة ملح الليمون، بس يشق شوي القطر نحط شوية مي زهر. وهلا طنجرة جديدة، كباية حليب. وهلا هيك صاروا جاهزين. وهلا بعد ما صفينا الجبنة بنحطها على النار، بسم الله. وهلا بننزل عليهم القشطة الكذابة. وهلا هيك صارت القشطة جاهزة. بنجيب صينية ما بتلزق وبنحطها على النار. ما شاء الله ما أحلى العجينة. بننزل عليهم القشطة. ننزل عليها الرغيف التاني، ننزل عليها القطر، نقول بسم الله. شوفوا لي ما شاء الله على المنظر اللي بشهي. وهلا بنقول بسم الله ومنضوق. جربوها ولا تنسونا من ال like والاشتراك.